ونيس وجليس للإنسان الذي يشعر بالوحدة في هذا العالم القاسي. وهناك العديد من أنواع الكلاب الشهيرة كأفضل أنواع الكلاب التي يمكن اتخاذها كحيوانات أليفة. ولكن ماذا عن العصور السابقة، حيث لم يكن الإنسان يمتلك هذه الرفاهية وكان اقتناء الكلاب يتم لأهداف محددة؟ اليوم نقدم لكم 10 أنواع من الكلاب التي انتشرت تربيتها في العصور القديمة. فصيلة أكيتا إينو. اشتهرت تربية هذه الفصيلة من الكلاب في الإمبراطورية القديمة في اليابان. فصيلة الكلاب الذئبية. وقد انتشرت تربية هذه الفصيلة من الكلاب في البلاد الإسكندنافية، السويد والدنمارك قديما. فصيلة شاربي. انتشرت تربية هذا النوع من الكلاب في عصر حكم أسرة الإمبراطور هان التي حكمت الصين قديما. فصيلة كانجل. انتشرت تربية هذا النوع من الكلاب خلال فترة الخلافة العثمانية في تركيا وبلاد الشام. فصيلة الأباي. انتشرت تربية هذه الفصيلة في عصور الحكم المنغولي لدى القبائل المنغولية الأولى قبل تأسيس جانكيز خان لإمبراطورية المغول واسعة النطاق. فصيلة أكسولويد كوانتل. انتشرت تربية هذه الكلاب لدى حضارة المايا القديمة. فصيلة سالوكي. انتشرت تربيتها في عصور الإمبراطورية الفارسية القديمة. فصيلة الشيبرد أو الراعي الإيرلندي. انتشرت تربيتها في إيرلندا القديمة. فصيلة سميت تيمنا بالملك تشارلز بانل، وانتشرت تربية هذه الفصيلة من خلال فترة حكم الملك تشارلز الثاني. كلاب الصيد الفرعونية. انتشرت تربيتها في مصر القديمة خلال فترة الحضارة الفرعونية. إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والتعليق، ولكي يصلك كل جديد اشترك الآن.